صباح الخير عليكم المتتبعين، ومرحبا بكم في قناة سعيدة العبدية. يعني بلا ما نكثر عليكم الهضرة، بغيت نشارك معكم اليوم العصير ديال الحامض. يعني سبق لي شاركته معكم بالبنان، ودابا بغيت نشاركه معكم بالتفاح ان شاء الله. هانتوما المتتبعين، عندي خمسة الحامضات، هانتوما، وعندي هاد الحكاكه فين غادي نحك الحامض، هانتوما. وهاد الحامض راه كنت دايراه مكونجلي باش كيجي ساهل في الحكان. وغادي نحك هاد الحامضات ونرجع معكم ان شاء الله. ايوا ها نتوما البنات، بعد ما حكيت الحامض، ها نتوما، دابا غادي نخليه حتى يبرد ليا شويه، ما باقي مثلج، عاد غادي نعصر هاد الحامض وغنزيدو على هاد القشور ديال الحامض. ودرت 5 المعالق تاع السنيده، يعني كل حامضه بمعلقه تاع السنيده، كتبقى الحلاوة على حسب الذوق، يعني اللي بغاة يكون هاد العصير حلو بزاف راه يزيد. ها نتوما، نحرك هادشي مزيان، نتوما، نحرك هادشي مزيان ونعصر هاد الحامض ونرجع معكم ان شاء الله. ودائما العصير تاع الحامض، هاد الحامض ديروه كونجلوه باش كيجي ساهل في الحكان. ها نتوما المتتبعين، خلط مزيان هاد السنيده مع القشور تاع الحامض ونرجع معكم ان شاء الله. ايوا ها نتوما البنات، انا رجعت معكم. ها هما 5 الحامضات يعني اللي حكيت، حيت منهم كاع دوك الخيوط اللي تيكون فيهم ودوك داك العلف اللي تيكون فيهم لداخل، هو اللي تيدير المرورية في العصير. ها نتوما غادي نطحنهم في مولينيكس، لا عفوا سمحوا لي، في ال hachoir، مولينيكس خاسره. ها نتوما غنطحنو هنا في ال hachoir، اسمحوا لي على التصوير كنصور على راسي. ها نتوما غنطحن في ال hachoir وغادي نديرو على القشور تاع الحامض. شوف ها نتوما القشور تاع الحامض، يعني بداو كيطلقوا واحد المويهه ديالهم مع السنيده. ها نتوما كما يعني خليتهم بحال هكا مزيان. دابا غنطحن هاد الحامض ونرجع معكم ان شاء الله. ايوا ها نتوما متتبعين، بعد ما طحنت الحامض في مولينيكس، واللي عنده ديك العصاره العادية يعصر فيها، ولا طحنته في ال hachoir عفوا. بعد ما طحنته ها نتوما راني درتو صفيتو هنايا ودرتو على هاد القشور تاع الحامض. وهاد المقادير يعني ايترو ونص تاع الماء. هاد القرعة ها هي، ها نتوما هاد القرعة ايترو فيها، وغادي نزيد مازال غنزيد نص ايترو. دابا غادي نخوي الماء، ها نتوما خويتو على هاد باش لا باقي شي حامض يهبط لتحت. غادي نقاد هادشي ونرجع معكم ان شاء الله. غنزيد مازال نص ايترو. ها نتوما البنات هاني زدتو نص ايترو، يعني ايترو ونص تاع الماء، ها نتوما. ودابا غادي نغطي عليه وغنديرو في الثلاجة 4 السوايع على ما نيت نمشي نتسخر ونجيب معايا التفاح. هذيك الساعة يعني غادي نعاود نطحنو ونرجع معكم ان شاء الله. خليه دابا باش كيطلق هذاك الماء تاع الحامض والقشور، كيطلقوا داك يعني تيطلقوا داك المذاق ديالهم. صافي دابا غنديرو في الثلاجة ونرجع معكم ان شاء الله. 4 السوايع تخلوه. ايوا ها نتوما المتتبعين، ها هو العصير بعد ما صفيته، ها نتوما داز 4 السوايع وصفيته، ها نتوما حيدت منه هذا الشيء. ودابا ها هو التفاح درتو في ال hachoir وغنبدا نطحن بشوية بشوية، حيتاش ما عنديش مولينيكس هي اللي كطحني في خطره، نطحنها بشوية بشوية وعاد في الاخر غنجمع كلشي نخلطو كلشي ونرجع معكم ان شاء الله. نطحن هادشي ونرجع معكم. ها نتوما المتتبعين، ها هو العصير ديالنا بعد ما طحنتو، ها نتوما عطاني هاد الكمية، ها نتوما. دابا غنديروه في القراعي وغنديروه في الثلاجة يبرد، يعني نتسحروا به ولا. يعني عطا الله ما نشربوه مع الفطور مع السحور. نرجع معاكم ان شاء الله. ها انتم المتتبعين، ها هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا، الحامض والتفاح. واخا راه ما طحنش ليا مزيان التفاح. ها انتم الى هنا غنقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.